السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا رانا جبنا لكم اليوم modèle L clic-clac خوتنا اللي خرج تحفة ما شاء الله، ب la couleur رمادي، la couleur تاعو بزاف شابة. خوتنا ضربوا فيه لمحة. بعد ما ضربتو فيه لمحه خاوتنا، هاد le salon يعني يحتوي على coffret en même temps clic-clac خاوتنا، يعني اللي خرج قهوة ما شاء الله، وان شاء الله راح يعجبكم كيما عجبنا حنايا خاوتنا. نبداو لكم بال accoudoir ديالو خاوتي. ال accoudoir ديالو en hêtre كيما راكم تلاحظوا فيه، les pieds تاعو في ال hêtre، capitonnage تاعو خاوتنا finition ما نحكي لكم. شوفوا الخياطة ديالو très très bien fini. Capitonnage تاعو خاوتنا هنا في القاعدة ثاني ما شاء الله كيما راكم تلاحظوا فيه خاوتنا. Avancez عندي تشوفوا la finition كيما راكم تلاحظوا خاوتنا عند اثاث ثقة، finition وصحة خاوتنا كيما راكم تلاحظوا toujours خاوتنا. القاعدة ديالو des 30 والظهر ديالو des 30 خاوتنا، puisque يتفتح راح يولي لي تاع deux places خاوتي. عندكم مرفود على القاعة كيما راكم تلاحظوا فيه، كاسيناه ب les jetés تاعو هادوما اللي خرجت تحفة ما شاء الله خاوتنا. خاوتنا صدقوني غير ما شاء الله هاد le salon خاوتي. نبداو بسم الله. عندكم فيه جهة وين تكسل فيها هاي ليك خاوتي كيما راكم تلاحظوا كيف كيف فيها accoudoir côté اللي من هيه، les pieds في ال hêtre مرفود على القاعة كيما راكم تلاحظوا خاوتنا. بسم الله خاوتي. ال coffret تاعو هاوليك خاوتي يرفد ما شاء الله، مقسوم 3 خاوتنا. كي تفتح ثاني ماهوش راح يديرونجيكم خاوتي. كيما راكم تلاحظوا خاوتنا، يعني حاجة سهلة ماشي حاجة اللي راح تعطلك خاوتي. ال coffret ديالو كيما راكم تلاحظوا يولي لي deux places خاوتنا كيما راكم تلاحظوا فيه. صدقوني يا خاوتي غير صالون هذا غير تحفة ما شاء الله، وان شاء الله يكون عجبكم كيما عجبنا حنا يا خاوتنا. السعر تاع le salon هذا خاوتنا 11 مليون و800 خاوتي، وكيما يقول لك اثاث ثقة في خدمتكم، و les couleurs على حسب اذواقكم خاوتنا. تفضلوا في les couleurs بزاف شابين خاوتنا. والمزيد من الاستفسار اتصلوا علينا في الارقام من تحت خاوتنا، وكما يقول لك مشكورين ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم خاوتي، ومن تلاقينا صحة رمضانكم خاوتنا. تهلاو في رواحتكم، سلام.